مرحبا. هي الكلمة الوحيدة اللي بعرفها بالتركي. لرفاقنا ورفيقاتنا التعبانين والنعسانين، وخاصة بعد هي المظاهرة العظيمة تبع اليوم، حبكم منهم إنه ما عندي أكثر من هذا الدفتر بدي أقراه. طيب ما تسأل. أوكي عندي أسئلة. Sadece bunlar, bu kağıttakiler var şöyle. اوكي طيب مرة ثانية بشكر باسم قيادة حزب الإرادة الشعبية الرفاق في منظمة المؤتمر الديمقراطي لشرق تركيا، ويشرفني أن أكون في تركيا المرة الثانية مع جماهير هذه المنظمة للحديث عما يجري في سوريا، ولكن مع فاصل أمره سنة جرت فيه الكثير من الأشياء. ما يميز هذه المرة أيضا هو أن المتحدثين هم ليسوا فقط من سوريا وتركيا، وأيضا يسعدني أن يكون معي في هذا النشاط رفاق من الجبهة الشعبية لتحرير فلسطين ورفاق من الحزب الشيوعي المصري، مما أعتقد سيغني هذه الندوة. ولكن مرة أخرى اسمحوا لي أن أتقدم بانتقاد منذ البداية. كما في أنطاكيا هناك مشكلة في التواصل تتعلق بموضوع الترجمة، هذا نقد رفاق. في كل الأحوال ما حأخذ ضعف الوقت اللي أخذوه رفاقنا، مع أنه هذا حق مكتسب لأنه في وقت ترجمة. طيب هلا إذا بدي انطلق من عنوان هذه الندوة ديناميات التغيير في الشرق الأوسط. طيب فهناك محددات أساسية. أوكي. طيب ضرورات التغيير الداخلي: واحد، الدواخل في المنطقة العربية هناك ضرورات للتغيير، هذا واحد. المحدد الآخر هو التدخل الخارجي بشقيه المباشر وغير المباشر. إذا ما حاولت أن أضع الأزمة السورية في إطارها الدولي، فأعتقد أنه ينبغي أن نبدأ من المشهد الدولي. في ميزان القوى الدولي المتشكل حول سوريا نعتقد أن المحصلة صفرية، والسبب وراء ذلك هو أن هناك هبوطا أمريكيا مقابل صعودا روسيا مع مجموعة دول البريكس، وهذا يعني أن المتغيرات في المنطقة العربية والانتفاضات الشعبية التي بدأت في تونس ولم تنتهي في العراق اليوم تجري على خلفية أزمة أمريكية رأسمالية عارمة. وكما أعتقد أنني فهمت من مداخلات رفاقنا الذين تحدثوا بالتركية، فإن ما جرى في معظم بلدان ما يسمى بالربيع العربي هو تغيير لرؤوس الأنظمة وليس تغيير للأنظمة. ولذلك أعتقد أن ضرورات التغيير وديناميات التغيير ينبغي أن تنطلق من الضرورة أولا، ولكن مع تفادي مشروع الفوضى الأمريكية الخلاقة. الآن عمر الأزمة السورية 22 شهرا، و22 شهرا من عمر هذه الأزمة أثبت أن الحل العسكري مستحيل لدى طرفي الصراع، واستمرار نزيف الدم السوري أصبح يستدعي حلا سياسيا. طرفي الصراع، أو بالأحرى المتشددين في طرفي الصراع، يحاولون تصوير المسألة على أنها إما ثورة أو مؤامرة، ولكن الحقيقة تكمن بين هذين الحدين. بعد 22 شهرا لا ما تسمى المعارضة داخل سوريا استطاعت إسقاط النظام، ولم يستطع النظام القضاء على ما يسميه المؤامرة. وكل هذا يجري طبعا وسط دور إقليمي مشبوه من طرف تركيا وقطر والسعودية ودول الخليج طبعا. ولكن الواقع الذي يعاني منه المواطن السوري هو واقع عسكري واقتصادي خدمي بالمعنى المعيشي، وأيضا بالمعنى الأمني، إحساسه بالأمن والأمان. هناك الكثير من التضليل حول ثنائية المعارضة والنظام في سوريا.
ولكن في الحقيقة أن لا النظام هو كتلة متجانسة ولا المعارضة هي أيضا كتلة متجانسة. المسلحون في سوريا بعناوينهم الرئيسية ينقسمون إلى 4 أنواع. المسلحون السوريون الذين حملوا السلاح انتقاما من النظام، وهناك المسلحون الخارجون عن القانون أساسا الذين باتوا يشكلون أمراء حرب على هامش الأزمة، وهناك المسلحون القادمون من خارج سوريا لمشاريع لا ترتبط بالمصلحة السورية أساسا، وهناك المسلحون المرتبطون بالنظام من خارج الهيئات الرسمية للدولة، وكل هؤلاء يسمون أنفسهم معارضة، والمقابل النظام يسمي نفسه نظاما. الأمر ذاته ينطبق على فصائل المعارضة السياسية في الداخل والخارج. بالترويج الإعلامي هناك معارضة داخل ومعارضة خارج. نحن نعتقد أن التقسيم هو معارضة وطنية أو لا وطنية بغض النظر عن موقعها الجغرافي. بالنسبة لنا معايير الوطنية حتى نقول وطني أو لا وطني تتمثل في الموقف من قضايا 4. 1. موقف أي طرف يقدم نفسه للحل السياسي من قضية السيادة الوطنية السورية، وتحت هذا العنوان يندرج قضية الموقف من التدخل الخارجي بالمعنى المباشر، التدخل العسكري الخارجي، وقضية وحدة الأراضي السورية. المعيار الآخر هو وحدة النسيج الوطني السوري، أي وحدة الشعب السوري، وتحت هذا العنوان يندرج الموقف من أي صراع له طابع طائفي يجري في سوريا أو من أي تحريض أو شحن طائفي. البعد الثالث هو الموقف من السياسات الاقتصادية الاجتماعية، على اعتبار أن أحد مسببات الأزمة كانت السياسة الاقتصادية الاجتماعية الليبرالية المهادنة مع الرأسمالية، خلافا للخط الوطني الذي كانت تعلنه القيادة السورية. البعد الرابع هو السياسة الخارجية، أي الموقف الوطني السوري ودور سوريا في المنطقة مع الإبقاء على البوصلة صحيحة باتجاه العدو الأساسي، والعدو الأساسي في المنطقة بالنسبة للسوريين هو إسرائيل. هذه هي المعايير بالنسبة إلينا، ولكن على الواقع هناك الكثير من الخلط والتضليل، وخاصة ضمن الماكينات الإعلامية المتصارعة. وما يزيد تعقيد المسألة هو محاولة البعض إبعاد الصراع السوري عن مساره السوري، بمعنى إدخال البعد الفلسطيني على الصراع السوري خدمة لإسرائيل فقط. وأعتقد أن بعضكم أو غالبيتكم قد سمع ما جرى في مخيم يرموك في دمشق، وهو محاولة من القوى الإقليمية الإخوانية المرتبطة بالمشروع الأمريكي الصهيوني لحرف القضية الفلسطينية عن مسارها بهدف خلق شتات فوق الشتات، في الوقت الذي ينبغي فيه إزالة المخيمات الفلسطينية مع حل القضية الفلسطينية عبر إزالة مسبباتها أي الاحتلال، ويجري ذلك في الوقت الذي ينبغي فيه إزالة المخيمات الفلسطينية من خلال إزالة مسبباتها أي القضاء على الاحتلال. التلاعب ذاته، هذا الشكل من التلاعب ينطبق على مخيمات للأسف ما بعد يعرف مخيمات اللاجئين والنازحين السوريين في دول الجوار. ونجد أن نفس القوى التي تحاول التلاعب بقضية المخيمات الفلسطينية تذرف ما نسميه دموع التماسيح على أبناء المخيمات السورية اليوم. الآن يكثر الحديث مؤخرا عن الحل السياسي في سوريا. متشددي الطرفين، المتشددون في الطرفين لا يريدون الحوار. المتشددون داخل النظام يقولون لا حوار مع المسلحين. متشددو المسلحين ومعارضة الخارج، أو إذا بدنا ناخذ تقسيمات تبعنا المعارضة اللا وطنية، يقولون لا حوار حتى رحيل النظام. الذي نقوله للطرف الأول: إذا كنتم
لا تريدون الحوار مع المسلحين وتدعون للحوار، فمع من ستتحاورون؟ والحوار يجري بين متخاصمين أم بين أصدقاء؟ ونوجه رسائل للطرف الآخر ونقول له: إذا كنتم تقولون لا حوار حتى رحيل النظام، فعلى ماذا سيجري الحوار ومع من؟ العناوين الموجودة داخل هذه المبادرة تشكل مدخل للحل السياسي والمخرج الآمن من الأزمة. المدخل، وهذا يتضمن ضرورة وقف سفك الدماء، تعويض المتضررين وعودة اللاجئين والمهجرين، محاسبة المسؤولين عن سفك دماء السوريين من أي طرف كان، عقد حوار وطني تمهيدا للوصول إلى المصالحة الوطنية. ما نريده نحن هو في سوريا تغيير جذري عميق شامل وتدريجي يحافظ على الدولة السورية وعلى السيادة السورية. وضمن هذا المعنى ينبغي أن تكون دولة مواطنة متساوية لجميع أبنائها، بمن فيهم الأكراد بشكل طبيعي، بوصفهم مكونا أساسيا من مكونات الموزاييك السوري. وبهذا المعنى ما زلنا ندفع بنضالنا أكثر فأكثر اتجاه تحقيق الحقوق الثقافية للمكون الكردي بعد تحقيق حقوقه المدنية من خلال الجنسية وإلغاء ما يسمى بإحصاء 1962 الجائر، بانتظار أن تقوم شعوب المنطقة برمتها، شعوب هذا الشرق العظيم، بتحقيق ردها التاريخي على مشروع سايكس بيكو الجديد في المنطقة باتجاه إقامة شرقها العظيم باعتباره فضاء سياسيا اقتصاديا واحدا. ونعتقد أن هذا المشروع سيشكل الرد التاريخي على المشروع الاستعماري في المنطقة. ونعتقد أن فقراء هذا الشرق إن اتحدوا سوف ينتصروا. فيا فقراء العالم ومهمشيه اتحدوا، معا سننتصر.